السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. كما عودتكم في قناتي هاجرة فلوق، فيديوهاتي حسب طلب مشتركات معنا في القناة. بالنسبة للمشتركه اللي طلبت مني على machine à laver، بالنسبة هذا المحل قلت روحي لي عند محل السلام البيع بالتقسيط اللي راه جاي في الحمري، وايضا عنده محل في قنبيطه، وعنده في الحاسي، وعنده ايضا في حاسي بونيف وفرزي، ما شاء الله تبارك الرحمن. هنا رانا في الحمري خواتاتي، طريق تاع الكاجي. هنايا تحت كاينه وكالة سياحية بني طلحة، هذا هو المحل اللي غادي ندخلوا عنده السلام. الفوق اخواتاتي كاين pharmacie بوزيان، تفضلوا معايا بسم الله. بالنسبة لهذا المحل صراحة انا كل ما نجي عندهم صافي، هذه المرة الثانية اللي راني جاية نصور عندهم، صورت déjà هذه عام، هذه المرة الثانية. ما شاء الله عندهم تفاعل، عندهم الزبائن تاعهم، والحمد لله والشكر لله. هذه هي صفحتهم على الفيسبوك، وربما اي حاجة تعجبكم نجموا تتواصلوا معاهم وتشوفوا شرا عندهم ما شاء الله. Bon البنات، بالنسبة للمحل سلام بيع بالتقسيط، راه عندهم هذا الملف قبل ما تدوها ك article من عندكم، هذا الملف يدفعوا عندكم، يجيبوا هذا الملف يقعدوا 24 ساعة باش يقدوا يعطوهم la comptable يعطيه la réponse ويدوا les articles نتاعهم. صح. Voilà. وهذا الرقم الهاتف تاعهم Maximum 24 ساعة maximum. Dossier هذا pour nouveaux clients، وهذا ال dossier pour les clients potentiels تاعنا اللي موالفين يدوا علينا. يقدم. هذا اللي يقدم، voilà، يجيبوا هذا ال dossier، وهذا pour nouveaux. عجبتني هذه التالية 75 سنة. 75 فوق 75 سنة ما نتعاملوش، 75 سنة ما ثاني ما نتعاملوش، 74 هو. صح. تفضلوا معايا بسم الله، احبكم في الله، خليت لكم لهنا والراحة. سلام. شوفوا البنات، غادي نبدو machine à laver كيما طلبت مني مشتركة معنا في القناة. Bon شوفوا البنات، غادي نبدو بال machine à laver خواتاتي. Bon كاين هادي LG، هادي شحال فيها؟ يلا الشباب بسم الله. هادي la machine à laver LG 14 كيلو وا 11 880 par mois، دارت 660. كتقولي لي الاسعار pendant 18 mois. معليش. Normal normal. صح. Quelques articles normal. الله يحفظك. شوفوا البنات كي دايرة. 14 كيلو. هذه فيها المحامي؟ فيها oui. فيها. Bien sûr، فيها installation. وكاينه عاود LG. شوفي هنايا عندكم الله يخليك حاجة اللي يحوسوا عليها بزاف، LG ولا سامسونج ولا شاه ولا brand. على حسب، كاين اللي يتبعوا les prix وا وكاين اللي يتبعوا qualité. نيشان. تجي كيف كيف دروك على حسب. قولي لي اللي يتبعوا qualité. اللي يتبعوا ال qualité كاين LG وسامسونج، هادو هما les والهانسز، هادو les meilleurs عندنا في هذه شحال الشابة؟ هادي le prix شوية ما نقدرش نقولوا. صح. يجوا عندنا المحل، مرحبا بهم. صاي ما كاش مشكل اختي، نروحوا منا. عاود كاينه هذه Brandt البنات. كاين في ال blanc، كاين في البيج. صح، كاين كوندور، حاجة اللي تنجمي تقولي لي عليها هكا حاجة خفيفة. La marque italienne. اي نعم، هذه ثاني واش يشكروا فيها. صحيت. شوفوا بالنسبة للاخت اللي طلبتني على machine à laver، على كاينه كوندور خواتاتي 10 كيلو. Et voilà aspirateur تاني. شوفوا معايا خواتاتي، كاينه تاني هذه بيكو. شوفي الله يحفظك. شوفوا البنات، غادي هنا غادي تفهمني الاخت كيفاه يخدموا، فهميني حبيبتي. نخدموا غير مع Algérie Poste، la banque تدخل la paie، la banque non. وا من Trésor directement CCP تدخل comme paie. ونخدموا مع l'État seulement، l'État militaire، اي حال بيت اي خلصات تدخل comme paie ماشي virement. وا. Ça veut dire ما Trésor قلتي لي CCP. Société Générale ما نخدموش معاهم. غير seulement Algérie Poste، convention Algérie Poste. Ça veut dire la Poste، CCP، banque لا؟ لا، la banque non، la banque non. و même اللي تدخل له من la paie، تدخل له من CCP، la banque تنتعد VO. ثاني لا. معاهم non، VO هكا ما نقدوش نتعاملوا. Même واحد ça veut dire اللي يخدم privé ما يقدش؟ لا، privé اللي عنده registre commerce ما يقدش. لا. Non. عليناش. صح الشابه، نبدو منا هنايا، غادي نبدو les pétrins البنات. كاين Condor، Cobra. كوندور شحال؟ كوندور هذا monofonction Power Mix. زدت معنا. دير 3 مليون 900 par mois 216 pendant 18 mois la durée. صح، وهذا شاه؟ Christor؟ هذا Christor و la meilleure marque عندنا في les pétrins Baumann. Baumann la meilleure. Baumann واي يشكروا فيه هما كاع في Même solide. ياكي؟ شوفي هذا وهذا Baumann دار 6 مليون 150 par mois 341 mille la durée كيف. صحيت اختي، هذه كوشة ولا شاه الشابه؟ لا، هذه friteuse و en même temps mini four. ايه، مليحه. Multi Smart. هادو les friteuses و assolement les friteuses هادو. هذه يدوها ماشي تاع الدار، زعما بالك les restaurants ولا لا، ولا ثاني في الدار تجي؟ Bien ثاني في الدار تجي. ياكي؟ Normalement كاين اللي تساعدهم، كاين اللي تساعدهم. ها. هادو. حبيبتي. Les friteuses. ها حبيبتي، شوفوا البنات مقلاس الهوائيه. Les panineuses. هذه شكون اللي مليحة الشابه؟ هنا شكون اللي مليحه؟ تقولش على بخير، قولي لي اللي مليحه. عندكم نينجا؟ Sonashi. نجيبو يكملو Sonashi، نجيبو Sonashi هي. Parce que هما اللي راهم Sonashi. Sonashi و Multi Smart les friteuses. ياكي؟ Sonashi parce que شكروها لي والله اعلم. شوفوا Même البنات. ميديا معروفه، même Midea راهي تتمشى la marque في كاع les articles. ان شاء الله. يا بنيتي شنو نقول لك، شوفوا البنات panineuse Sonashi. هنايا تاني panineuse تاني، هادي كاينه عاود هادي Sonashi تاني panineuse. هذه هي خواتاتي. شوفوا معايا خواتاتي، كاين هنايا machine à laver كيما هادو تاع بلاستيك، هادو تاني يشكروا فيهم بزاف. شوفوا معايا، كاين كوندور، كاين تاني هادو اللي تغسل وتشلل وتعصر. هادي بسلامتها كبيره، شحال؟ 17 كيلو، شابه هادي، 17 كيلو علامه كوفيرطا راسو كاع. حنا دابا نخمو les habits Midea. قلت لهم هذيك تاع صحيتي اختي، تفضلي. والبنات هادي normalement كيكون هذه Multi Smart. يا خوتي تطيب الروز، الشوربه، العصيده، مش عارفه. هي تريقليها وتطفى وحدها. Voilà، تطفى وحدها، تريقليها وتطفى وحدها. هذه المراة اللي تخدم علامه، كي تجي تلقاو ماكلتها واجدة. هذه par mois شحال؟ Par mois 141. مليحه، 25. هذه اللي يدي شحال من article، تكون عندها دار جديدة ولا تدي شحال من article، تبغي تزيد هادو الزيادة كما. نقصولها ولا؟ Non، ماشي نقصولها، زعما تقدر تدي شحال من article عندنا. فهمتي؟ شغل تبغي تدي فريجيدير، تبغي تدي تلفزيون، تبغي تزيدي معاهم هادو صوالح صغار، normal. صاي، فهمتي. تقدري تدي plusieurs. هذه ثاني قاطع cafetière قهوه. Cafetière Sonashi هذه، وهذه Kitchen. Kitchen Kitchen، صحيح. شوفوا البنات هنايا راني côté هذا تاع فريجيدان، راه عندهم les marques تاني، راه عندهم Beko، راه عندهم كوندور، راه عندهم Iris. نفتشو كاش ما نلقو قرعه ولا كوندور خواتاتي. هذا كبير ما شاء الله، Iris خواتاتي. Iris تاني. إليس كاين اللي يشكروا فيه اغلبية في التيلل. سامسونج هذه هي. هاي اخواتاتي شوفوا معايا. نسقسيك على ال garantie اللي عندكم ولا لا؟ Bon les garanties كاين كل chaque article la durée تاع ال garantie تاعها، وإلا صرات كاش حاجة في l'article تعيطوا لل service après-vente، يجوا ال groupe service après-vente يسقموا لكم ال produit تاعكم، ولا ما تسقمش يبدلوا لكم ب produit جديد، يعطونا التعليمه باش نبدلوه لكم نعطوك produit جديد. وهاد ال garantie شحال؟ عام، عامين، ولا كل chaque article la durée تاع la garantie تاعها؟ Par exemple réfrigérateur 5 ans، كاين cuisinière 2 ans، chaque article la durée. صحيت اختي. Bon هنايا رانا عند ايريس البنات، وكاين كوندور. بالنسبة لكوندور كاين ثاني، كاين ماكستور هذا كبير ما شاء الله، وكاين ايريس البنات هذا ثاني كبير. هذا ماكستور ثاني، هذا ماكستور هذا صغير شباب. شوفوا البنات هذا صغير شباب يرفد. L'essentiel الخيرات ما شاء الله. وسمحوا لي للاسعار ما يقعدوا يفهموا فيا، فهمتهم الله غالب. شوفوا معايا خواتاتي كاين منا climatiseur. Bon كوندور، ماكسويل، بروند، كيوا. صح كيما هذا ماكسويل فهميني دروك، كاين الكبير كاين الصغير. شوفي هذا 18000، هذا chaud froid، يعني ديريه في الشتاء وديريه في الصيف. Voilà صحيته. كاين ايريس هذا 9000، 12000 plutôt 12000. وكاين بروند هذا 18000، وكاين كوندور في 9000 وفي 12000. هذا شحال؟ كوندور هذا super tropical، كوندور super tropical. زعما شاه كاينه وحده ما تفهمش، كاينه وحده ما تفهمش، بصح ما super tropical. شتي شنو معناتها؟ زعما الحمى اللي يكون قوي 60 degrés compresseur يخدم normal. صحيت خويا. مبروك. كاين بروند 9000. كاين كيوا ثاني راه في ال stock. هي مقلوبة معليش. شوفوا البنات كاين ثاني الجي. هذا الشيء هذا سوينز، اول مرة نسمع به. صحيتي الله يحفظك. كوندور والجي. تفضلي ميمه سمحي لي. كوندور كيوا والجي les meilleures marques في ال climatiseur. كوندور ثاني يشكروا فيه. بزاف. كيوا غني عن التعريف. هادو نهضروا عليهم الشابة. يهضر بال كيما تبغي بال اختي. شوفوا البنات ميديا بروند. Bon شوفوا السعر تاعها par mois شحال. وهذه هي، هذه ثاني بروند عندهم البنات. ايريس. صح قولي لنا la vaisselle مليحة. La vaisselle مليحة كاين ميديا، هي كاع مليح كلشي على standard ياكي. انا نقول لهم الزهر، كل واحد وزهرة. شوفوا معايا خواتاتي ثاني ميديا. ميديا ثاني غدا عندهم ميديا حق يشكروا فيها صدقت لهم بزاف. هذه كنا الحاجة، هذه كنا مسقمه، تغسل هي كلشي ديالها. هذه كنا مسقمه كلشي راه موفر والله لا كلشي والله مليح. تبحي صحتك والله. البنات كاين هنايا les fours هادو، كاين كريستور وليكم les marques تاعهم، كاين لوكسير، جيون، كوندور. لا غالب لا غالب لا غالب، كيف فهموني افهمتهم. لا غالب كاين اللي يحرم عليك، اللي واحد يحرم. يا هادي بروند البنات. وكاينه brun تاني ميديا. ال iris. ميديا وكاين iris، كاين تاني كوندور. خواتاتي les trottinettes هادو تاع الصغار تاني كاين par facilité. غايلون، كوندور، كيوا، presque كاع les marques راهم عندنا، Iris، كريستال. صحيت. كاين.